تاع اليوم كاين مواطنين راهم كاع من الاحياء، راهم جايين، راهم كاع مواطنين راهم حابين يروحوا يشوفوا هذا العيد الاستقلال، الاحتفال هذا اللي راح يكون في ملعب 5 جويلية ان شاء الله. نتمنى للجزائر العيش بحرية واستقلال. تحيا الجزائر. تحيا الجزائر. بمناسبة الاستقلال 60 نتمنى لجميع الجزائريين عيد سعيد، ونتمنى لبلادي دائما تكون على خير وهنا وسعيدة. شيء عظيم، معناتها شعب عظيم راهو مشارك، و ça fait plaisir باش نرسخوا هذه الاحتفالية، نديروها كل عام ان شاء الله.